واش كتعرف الطريقه باش كنختاروا القروه اللي غادي تصلح لينا باش نهزو واحد لاشارج على واحد الشعاع معين؟ بزاف ديال المرات كنبغيو نهزو واحد الحموله وكنكونوا عارفين فين باغيين نحطوها، ولكن ما كنعرفوش شحال القدره ديال الرافعه اللي غادي نخدموا بها، وكنخافوا تكون ما كافياش او لا زايده بزاف على داكشي اللي حنا محتاجين. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نشرحوا كيفاش غادي نحددوا الاختيار ديالنا ونعرفوا الرافعه اللي غادي تقدر تقضي لنا الغرض وغادي نهزوا بها الحموله ديالنا بكل امان. قبل ما نبدا الشرح خليوا لي كومونتير كيفاش كديروا تختاروا الرافعه او لا لاغرو في المشاريع ديالكم. اذا قبل ما نبداو الشرح ديال التفاصيل خاصنا نفهموا واحد الحاجه اللي هي الفرق ما بين لو مومون دو رونفيرسمون و لو مومون دو ستابيليتي، اللي هو عزم الدوران ديال الانقلاب وعزم الدوران ولا العزم ديال الاتزان. هاد الجوج ديال العزوم اولا هاد الجوج ديال لي مومون هما اللي كيخليو لاغرو اون ستابيليتي. وهنا ملي كنقولوا المومون دو رونفيرسمون فراه كنهضروا على التأثير ديال القوة ديال الوزن ديال الحمولة على الرافعة، يعني القوة اللي غادي تخلي هاد لاغرو هادي غتبغي تدور في هاد لو سونس هذا، يعني غتبغي تقلب على هاد لاكس. هاد لاكس كنسميوه لو بوين بيفوت، هو البوين اللي كدار عليه مثلا اللي غادي يكون فيه اللي غتقلب فيه لاغرو. دونك انا باش لاغرو اللي غادي نختار تكون افيكاس خاص يكون عندي لو مومون دو ستابيليتي كبر من او لا ايغال لو مومون دو رونفيرسمون. وهذا الشيء هو اللي غادي نحاولوا نعرفوه، وغادي نعرفوا كيفاش غادي نختاروا لاغرو اولا نديروا الاختيار الصحيح في الاستعمال ديال لاغرو. دونك حنا اللي كنعرفوا هو ان لو مومون راه كيساوي لو بوا مضروب في لا ديستونس. حنا بالنسبه لينا هاد لا ديستونس راه هي هادي، هي اللي غادي نحسبوا عليها، هي لو غايون ديال اولا لا بورتي ديال لا شارج، هي اللي غادي نحسبوا عليها وغادي نحسبوه نيوتن متر. هذه هي الوحده باش كنحسبوا لو مومون. دونك باش نحسبوا هذا لو مومون هذا خاصنا عندنا هذا المعطى هذا كاين عندنا ديجا اللي هو كما قلنا هذا الغايون اللي كيساوي 20 متر. دونك حنا غادي نهزوا واحد لا شارج على 20 متر. حنا عندنا لا ماس نت ديال لا شارج اللي هي 2000 كيلوغرام اللي هي 2 طن. دونك خاصنا نشوفوا لو مومون دو رونفيرسمون اللي خاص لاغرو دير لا ريزيستونس ليه باش انها تكون افيكاس في الخدمه ديالنا اللي بغينا. ولكن باش حنا نديروا هذا الكالكول هذا خاصنا لو بوا ما عندناش. حنا هنا عندنا لا ماس نت، ماس نت اللي كتساوي لنا 2000 كيلوغرام اللي غنسميوها ام 1، وخاصنا نلقاو لا ماس توتال سسبوندو. ملي كنقولوا لا ماس توتال سسبوندو راه كنهضروا على هادي، يعني كنهضروا على لا ماس نت لا شارج ولا ماس نت ديال لي زيلانغ ولا ماس نت ديال الكروشي اللي هما في هاد لوكا هذا عندنا 2000 كيلوغرام ديال لا شارج بلس زائد 3 كيلو ديال لي زيلانغ. دونك هادو دي فالور استيماتيف زائد 25 كيلوغرام ديال الكروشي. دونك باش نحسبوها غادي تعطينا هي ام كتساوي لنا ام واحد زائد ام دو بلس ام تخوا اللي كتساوي تقريبا 2028 كيلوغرام. دونك هذه لا ماس كما سميناها لا ماس توتال سسبوندو كتساوي 2028 كيلوغرام. من بعد ما حسبنا لا ماس توتال سسبوندو اللي بالكيلوغرام خاصنا نحولوها للبوا. البوا كنعرفوا ان بي راه كتساوي هي ام مضروبه في الجي، والجي راه هي مجال الثقاله، يعني النسبه ديال مجال الثقاله او لا اكسيليراسيون دو بوزونتور اللي كتساوي لا فالور ديالها تقريبا هي 9.81 متر في السكوند او كاري. دونك الا طبقناها فراه غادي تعطينا 2028 مضروبه في 9.81 اللي غتعطينا 19,894.8
68 نيوتن. دونك هذا هو البوا ديالنا. دابا غادي ندوزو باش نحسبو المومون دو رونفيرسمون. دونك لو مومون دو رونفيرسمون غادي يعطينا كيما قلنا هو لو بوا نضرب في لا ديستونس اللي هي 19894.68 مضروبة في 20 اللي كتساوي 397,893.6 nm. دونك هذا هو لو مومون دو رونفيرسمون. يعني هاد الحمولة هادي اللي هاز في هاد لابورتي هادي راه كتاكزيرسي واحد لو مومون دو رونفيرسمون ديال 397,893 نيوتن متر. دونك خاصني واحد لاغرو اللي غادي دير ليا نفس المومون اولا اكثر منه باش تبقى ستابل. دابا حنا هاد لو مومون اللي حسبنا هذا حسبنا لو مومون ستاتيك. مومون ستاتيك اللي هو فاش كتكون لا شارج واقفه ما كتحركش، يعني لو مومون اللي كيتابليكا على لاغرو فاش كتكون واقفه، يعني هذه ما كتطلع ما كتهبط ما كتمشي لليمين ما كتمشي لليسار، ستابل. داكشي علاش سميناه لو مومون ستاتيك. حنا خاصنا نزيدو نحسبو لو مومون ديناميك. لو مومون ديناميك اللي كياخذ اون كونسيديراسيون مثلا لا هبطات لا شارج بالزربه ولا طلعت بالزربه ولا تحركات الجناب بالزربه، يعني لا فورس ديال لو فون ولا شي حاجه اللي ما كناش حنا حاسبينها، شي شارج اللي ما دخلناهاش حنا في الكالكول ديال لا ماس توتال سسبوندو. دونك غادي ناخذوا هاد لا ماس ديناميك هي لا ماس ستاتيك غنضربوها في واحد الفاكتور دو سيكوريتي. دونك هذاك الفاكتور دو سيكوريتي حنا غادي ناخذوه هو كيتخاد على حساب لي ستوندار، على حساب لي نورم لي ابليكابل، يعني يقدر يكون ما بين 15% حتى 25%. حنا غنحاول نخدموا بديال 15%، يعني ملي كنقولوا 15% الفاكتور دو سيكوريتي غادي نضربوا هاد ام اس غنضربوها في 1.15. دونك ملي خدينا هاد الفاكتور دو سيكوريتي ديال 15% غادي يولي عندنا لو مومون روكي او لا لو مومون ديناميك غادي يولي هو 397,893.6 مضروبه في 1.15 اللي غتعطينا 477,577.64 نيوتن متر. دونك هذا هو لو مومون مينيمال اللي خاص لاغرو تكون كتنتجو باش انها تقدر تهز لينا لا شارج اون تو سيكوريتي. دونك هذا هو اللي كنقلبوا عليه في الجهه الاخرى، يعني خاصني واحد لو مومون دو ستابيليتي مينيمال اللي غادي يكون مومون دو ستابيليتي اللي غادي يكون كبر ولا كيساوي هذا، باش اننا نقولوا راه لاغرو اللي بغينا راه قادره تهز هذيك لا شارج في هذيك لابورتي ديال 20 متر. من بعد ما عرفنا المومون دو رونفيرسمون دابا خاصنا نشوفوا المومون دو ستابيليتي. ملي كنقولوا المومون دو ستابيليتي ديال لاغرو راه كنهضروا على هاد الجهه هادي. دونك حنايا باش نديروا لا كومباريزون خاصنا نحسبوه. دونك الا كان هاد دي 2 هو هاد الغيون من ستابيليزاتور او لا من لو سونتر دو غرافيتي ديال لاغرو حتى البوين دو باسكولمون او لا البوين بيفوت اللي هضرنا عليه، خاصنا نحسبوا المومون دو ستابيليتي كما قلنا تيساوي هو البوا ديال لاغرو مضروب في دي 2. دونك حنايا البوا ديال لاغرو راه داخل فيه البوا ديال الشاسي ديالها مع لا فليش مع كلشي زائد الكونتر بوا. حنا اللي عندنا هنا اللي كنعرفوا هو ان الكونتر بوا كيكون فاريابل. دونك هذه هي لا فورمول باش كنحسبوا المومون دو ستابيليتي مضروبه في دي 2. دابا حنا عرفنا لا فورمول، ولكن عندنا جوج ديال لي كاد فيغور. الحاله الاولى هو ان عندنا واحد لاغرو في شونتي ولكن بغينا نعرفوها واش غتخدم لينا ولا ما غتخدمش. دونك الا كانت عندنا لاغرو في شونتي ديجا راه كيكونوا عندنا لي بارامتر ديالها، كنكونوا عارفين
نقدروا نحسبوا هاد دي 2 ونقدروا نعرفوا البوا ديالها انطلاقا من لافيش تكنيك ديالها ولا من ليتيكتاج اللي تيكون فيها. يعني ان فوا كيكونوا عندي هاد لي زانفورماسيون فراه نقدر ندير لا كومباريزون. دونك الا درت انا هذيك لا كومباريزون دونك هاد لا فورمول هادي راه هي اللي خدمنا بها في لو مومون ديال لو مومون دو رونفيرسمون. غنخدموا بنفس البرانسيپ اللي خدمنا به باش نحسبوا لو مومون دو ستابيليتي، يعني اللي هو اللي فيه البوا ديال لا غرو. وكما قلنا البوا راه داخل فيه الشاسي بلس الكونتر بوا. دونك ان فوا كنحسبوا البوا بالنيوتن، حيت الاغلبيه ديال المرات راه كيما قلنا كنلقاوه بالكيلوغرام، خصنا نحولوه للنيوتن. من بعد غادي نحسبوه، نفترضوا ان مثلا هذيك لا غرو اللي عندنا في الشونتي لقينا ان لو مومون دو ستابيليتي ديالها كيساوي 500,000 انم. دونك حنا في هذه الحاله هذه واش خدامه لينا ولا ما خدامش، واش غتقدر تهز لينا لا شارج ولا ما تهزهاش. دونك كما قلنا باش يتحقق لينا هذا الشرط هذا راه خاص يكون عندنا لو مومون دو ستابيليتي كبر او ايغال لو مومون روكي او لو مومون دو رونفيرسمون. دونك حنا ديجا عندنا المومون دو ستابيليتي قلنا انها راه 500,000، راه كبر من 457,000. 400 نارونديو حنايا نقولوا كاع راه 458,000. دونك هادي راه دايزه. الا كانت عندنا لا غرو قادره تعطينا هاد لو مومون هذا، دونك راه مزيان، راه دايزه، راه غتقدر تهز لينا في هذيك لابورتي اللي بغينا نهزو فيها. من طبيعه الحال حنا في لوكا ديالنا الا عندنا اون غرو في الشونتي فراه كنشوفوا كاع لي بارامتر، حيت باغفوا تقدر تكون عندنا لا غرو راه ممكن نزيدوا لها في الكونتر بوا. دابا الا شفنا هذا الكونتر بوا هذا علاش كيكون ديما هو موبيل، تيكون الكونتر بوا هنايا وتيكون موبيل، ما كيكونش فيكس. اول حاجه باش نقدروا نزيدوا فيه، علاش؟ حيت كما قلنا لو مومون دو ستابيليتي فيه البوا نضرب في لا ديستونس. دونك لا ديستونس حنا عندنا ديجا فيكس، ماكسيموم ديالها هو الا حلينا لي ستابيليزاتور الماكسيموم ديالهم. دونك لا فاريابل اللي باقا عندنا دابا هو البوا ديال لا غرو. وفي البوا ديال لا غرو عندنا جوج ديال لي دوني، البوا ديال او لا ماس ديال الشاسي ولا ماس ديال الكونتر بوا. الكونتر بوا حنا في هذه الحاله هو اللي كنقدروا نزيدوا فيه. يعني باش نزيد انا هاد لو مومون مثلا 500 سوبوزون كانت 430، خاصني نكونفيرمي ان الكونفيغوراسيون ديال الكونتر بوا زايد واش غتقدر توصلني ولا لا. دونك نقدر نزيد في الكونتر بوا ونقدر نوصل لهذاك لو مومون اللي بغيت، لو مومون دو ستابيليتي اللي بغيت. يعني خاصني نشوف كاع لي كونفيغوراسيون ديال هذيك لا غرو اللي عندي هما اللي غندير بهم لا كومباريزون. وميم انطلاقا من هاد لا فورمول هادي راه نقدر نعرف شحال ديال الكونتر بوا خصني نزيد، حيت كتكون عندي لانفورماسيون ديال لا ماس ديال الشاسي ديال لا غرو وعندي لا ماس ديال الكونتر بوا. دونك هادي عندي كنقلب على هادي راه ساهله باش نجبدها من هاد لا فورمول هادي. دابا هادي كانت لا ميثود الاولى اللي كنديروها فاش كنكونوا في البيرو، كنديروا بلان دو فاج، يعني خدامين عندنا لي زوتي باش نحسبوا. ولكن الا كنا في الشونتي فراه صعيبه باش هاد الطريقه هذه شويه معقده. دونك غادي نشوفوا الطريقه الثانيه اللي مبسطه. في الاول كنا قلنا ان لو مومون كنحسبوه يا اما بالطون متر اولا بالنيوتن متر. دونك حنايا خدمنا بهاد الطريقه هذه. دابا غادي ندوزو خصنا نحولوا الوحده ديال العزم نحولوها للطون متر. دونك باش نستعملوا هاد الطريقه هذه يا اما غادي نشدوا هذاك الشيء الا كنا ديجا درنا هذا الكالكول هذا، غنشدوا هذه القيمه هذه غادي نقسموها على 9810 باش تعطينا لو مومون دو رونفيرسمون بالطون متر. دونك الا شدينا هاد لا فالور هذه وقسمناها غادي تعطينا ام دي كتساوي 4,457,577.64 مقسومه على 9810. هاد 9810 راه هي 9.81 مضروبه في 1000، حيت كما كنعرفوا الطون هي 1000 كيلو. كنا الفوق ضربناها في الجي اللي هي 9.81. دونك دابا ضربنا الجي مضروبه في 1000
باش رجعناها للطون غتعطينا 46.64 طن في المتر. دونك هذا هو لو مومون اللي خاص لاكرو تكون كتقدر تهزو في هذيك لابورتي ديال 20 متر، يعني خصها تكون في 20 متر قادره انها تهز لينا 46 طن. دابا غادي نشوفوا الطريقه اللي سهل من هذه، هو كنبداو من الديبار، يعني من البدايه كنحسبوا بالطن متر. مشينا في هذا التوجه هذا بالحمر على اساس اننا بدينا بالنيوتن متر. دابا حيت غادي نحسبوها بالطن متر غنبداو من لهنايا، يعني ملي حسبنا لا ماس توتال سسبوندو غادي ندوزو غادي نخدموا بها كما خدمنا بالنيوتن متر. دونك غادي يكون عندنا لو مومون دو رونفيرسمون غادي يساوي لنا هو لا ماس توتال سسبوندو مضروبه في الغيون اللي هو 20. دونك هادي بالكيلوغرام غادي نرجعوها للطن اللي غتعطينا 2.028 مضروبه في 20 متر اللي هي 40.56 طن متر. دونك هادي لو مومون ستابل، لو مومون ستاتيك. دابا غادي نشوفوا لو مومون ديناميك. ام دي هو لو مومون ستاتيك مضروب في 1.15 اللي كيساوي كما قلنا 40.56 مضروبه في 1.15. شنو غتعطينا؟ غتعطينا 46.64 تي ام. دونك هذا هو لو مومون اللي كنقلبوا عليه، يعني في لابورتي ديال 20 متر خاص لاكرو تكون مينيموم قادره تهز 46.64 طن. دونك هاد جوج الطرق الاولين كانوا فيهم الكالكول بزاف. دابا غادي نشوفوا اسهل طريقه في هادشي كامل، هي غادي نخدموا بلا ماس توتال سسبوندو. دونك عندنا هنايا حسبنا لقينا 2028 اللي هي 2.028 طن. غادي نحاولوا نحسبوا الفاكتور دو سيكوريتي. دونك بحال هادي لا ماس ستاتيك غنزيدوا واحد الفاكتور دو سيكوريتي اللي قلنا هو 1.15. دونك غادي نشدو غادي نشدو لا ماس، غادي نشدو 2.028 مضروبه في 1.15 غتعطينا 2.33 طن. دونك هذه هي لا ماس، بحال كنقولوا لا ماس ديال لا شارج. دونك هذه خاصني نقلب عليها نديروها بشي. دونك هاد لا ماس ديال 2.33 غادي نمشي عندي جوج د الحوايج، يا اما غادي نشوف هاد الدياغرام هذا ديال لاكرو. دونك غناخذ لي مانيوال ديال لي كرو اللي عندي واللي ديسپونيبل، وغادي نحاول ندير لا كومباريزون في 20 متر. مثلا سوبوزون هذه كروه وهذه اللي غنشوفوا لتحت كروه اخرى. دونك غنبداو بهذه غنشوفوا في 20 متر واش كاينه عندي 2.33 ولا لا. دونك هنا راه هازه لي هذه كبيره بزاف اوفر سايز يعني 29. دونك غادي نديروا الميثود الاخرى، غنجيو لهنا 20 متر وغادي نشوفوا شحال غادي تعطينا. كاينه 7 طن، هازه 7 طن يعني فايته بزاف 2.33 طن. دونك انا بالنسبه ليا غادي نقلب على اللي غتهز مثلا 3 طن 4 طن في هذيك لابورتي اللي بغيت. هكا ما غاديش تكون زايده بزاف، مي الا اختاريت هذه راه ديزا يعني هازه، هي غتكون زايده بزاف بارابور لا شارج اللي غادي تهز. دونك كانوا هادو هما الطرق اللي كنشوف بهم يعني كيفاش غادي ندير الفيريفيكاسيون ديال لاكرو اولا الاختيار ديال لاكرو اللي غادي تهز ليا لا شارج اللي انا بغيت في واحد لابورتي اللي انا عارفها. دونك الا بغينا نديرو لا ريكاب فراه عندي 3 ديال الطرق. الميثود الاولى هي المومون دو رونفيرسمون بالنيوتن متر يكون قل من اولا كيساوي المومون دو ستابيليتي ان ام. الميثود الثانيه قلنا المومون دو رونفيرسمون بالطن متر يكون قل اولا كيساوي المومون دو ستابيليتي بالطن متر. والميثود الثالثه هو لا ماس نقلبوا عليها في
في الدياغرام او لا في اللود شارت في هذه. اذا حتى لهنا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. الا عندكم شي تساؤل ولا شي استفسار خليوه ليا في كومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع اي واحد ممكن يكون محتاج لهاد لانفورماسيون ولا يقدر يستافد منها. وإلا كان كيعجبكم المحتوى ديالنا ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين. وإلا بغيتو تعرفوا اكثر على لي فيديو اللي عندنا، راه كاين اكثر من 200 فيديو في لاشين، يعني غتلقاو فيها كاع لي توبيك اللي ممكن تحتاجوهم. وإلا بغيتو تزيدوا تعرفوا اكثر على الليفتين والريغين، راه كاينه هاد لا ليست هادي، غادي تمشيو تدخلوا لاشين، غتمشيو للبلاي ليست ليفتين اند ريغين، راه فيها 11 الفيديو، وهذه دابا اللي كتشوفوا فيها هي 12. يعني غتلقاو فيها كاع داكشي اللي غادي تحتاجوا على لي غرو على لي زوبيراسيون د لوفاج.